السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحيي خويا محسن تاع la page كريزي ياس، نحييك مليح مليح مليح. حاب نهضر هضره مليحة الاخوة الكرام الجزائريين اللي قاعد يعلقوا عليا ويقول لك خويا هذا وسم رجل، وواحد يقول جدي خير منك، وواحد يقول خويا. حاب نقول لك حاجه، الجزائر لكل الجزائريين، المثقف اخويا، الفنان اخويا، المصلي، الامام، للناس كامل. خلينا من الاحتكار هذا، كل واحد اخويا و le chemin تاعو، الواي تاعو، كل واحد اخويا في طريقه. هذا ما كان. وانا راني عمري 30 سنه، 28 سنه، كنت في الجزائر ونعرفها مليح مليح. انا على الاقل اخويا نتباوسب، على الاقل درت حاجة خير خارج بلادي. المهم ما بينت شكون هو الشاب الجزائري. يحترموني كل في دبي parce que بوزل، يحترموني رجله و bien ومثل الجزائر باحسن تمثيل. تحب تصوت روح صوت، ما تحبش تقعد في دارك وزيد على باباك وكون زياد عن الجزائر. ياك بزيد على الجزائر، يخرج اخويا روح دير حل، خدم ارضك. غير الفم بزاد من النفاق، نعرفوا بعضنا مليح. بزاد من النفاق، نعرفوا بعضنا مليح. اوه.